طيب راجعين لحضراتكم مره ثانيه. كابتن رضا، الماتش الجاي وجهه نظرك التشكيل الامثل لمنتخبنا الوطني؟ انا ما شفتش غانا، بس انا هلعب عشان اكسب، ماليش دعوه بغانا. احنا مالناش دعوه. ولا اقول لك بقى العب بثلاثه دندرات ولا تلعب على لعب. انا العب على لعبي، هم اللي يجروا ورايا مش انا اللي اجري وراهم. يعني انا العب بالشناوي، ياسر ابراهيم، عبد المنعم، فتوح، عمر في نص الملعب، 2 مروان عطيه، وعندي يا مهند يا حمدي فتحي. يا مهند يا حمدي فتحي، لان انا عايز في المباراه دي الناس اللي هي بتمسك كرة اكتر. لان انت هتقابل سرعات وقوه. هم لسه برضو عندهم بيعملوا احلال وتجديد، فانت برضو ما عندهمش النجوم بتاعت زمان يعني. تمام. واخد بالك؟ الاعب صلاح قدامهم ناحيه اليمين، مصطفى فتحي او زيزو، تريزيجيه، كهربا. مصطفى محمد طلعته بره؟ انت مش بتقول لي وجهه نظري؟ هو مصطفى محمد عمل ايه؟ جون وخلاص. بس انت محتاج حد يوقف الديفنس بتاع غانا. انا مش عايز حد يوقف. لا ازاي؟ لا. هو بص يا كابتن، في ماتشات بس انا اكلمك، بس في ماتشات مصطفى محمد فاروق كان فرود وعارف الكلام ده. انت فرقه غانا يا كابتن بتنقل من تحت، بتستحوذ على الكوره، بتطلع بالكوره صح. انا محتاج ان حد يضغط عليها زي مصطفى محمد يا كابتن. انا ما اقدرش. مصطفى النهارده انا ماشي اوكي، بس انا النهارده مصطفى ضغط النهارده. ده الفرقه النهارده بتاعت موزمبيق كانت بتطلع. التشكيل ده ما فيهوش مجاملات يا كابتن؟ مجاملات؟ في ايه؟ لا تقول لي مين المجامله؟ لا انا بسالك. لا قول لي مين المجامله وانا اقول يعني. كهربا مثلا. كهربا انت عايز واحد يلطش من نص فرصه يجيب لك جول. مصطفى محمد النهارده اللطشه بتاعت مصطفى، عارف لطشه مصطفى محمد باللفه دي مش الجول مش بيلطش. الجول اللي جابه ده اصعب من الفرصه. طب ومين اللي بيوصل لمصطفى محمد يا كابتن؟ ايه؟ مين اللي بيدي لمصطفى محمد؟ لا ارجع للماتشات هتلاقيه راح كتير. ماشي يا كابتن، بس ما هو زي ارجع للماتشات. ماشي يا كابتن. بص ده ما فيش كروس بياخده. احنا خلي بالك، انا بقول لك نص الملعب كان مش موجود. ما فيش كروس بياخده. طيب انت ليه طلعت امام عاشور وزيزو من تشكيلتك؟ انا قلت لك يا اما مصطفى فتحي يا زيزو. حد من الاثنين. ده ناحيه الرايت، وصلاح، وعندك تريزيجيه، وقدام كهربا. انا عايز كهربا لان من 5 كور ممكن يجيب لك 2 3. فين بقى المجامله تاني؟ عندك مهند لاشين، انا عايز واحد يقف لي في نص الملعب على الكوره وتطلع من رجله صح عشان يديها لصلاح صح، تريزيجيه صح. النني لا، النني بخبراته كارسنال. ما تسيبكوا لاجل النبي بقى من الخبرات. لا انا بكلمك يعني. والمكسرات والحاجات اللي هي ايه اللي احنا حافظينها بس ودايما نقولها. خبرات ايه؟ ما عبد المنعم الدوره اللي فاتت ما كانش عنده خبرات ولعب وكان احسن لعيب في البطوله. تمام. الشناوي لما لعب كاس عالم ما كانش عنده خبرات ولا مكسرات زي عصام الحضري، ولما لعب ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ تمام. ركب. طالما ان خامه كويسه ما اديله. ما اقلقش بس اديله. واخد بالك؟ انما نقعد بقى خبرات يبقى نجيب ابو تريكه، خبرات يبقى نجيب بقى بركات، خبرات يبقى نجيب بقى ان شاء الله باذن الله وائل جمعه، خبرات نرجع عصام الحضري، خبرات نجيب بقى حسام حسن، خبرات نجيب عماد متعب، صح؟ طالما ان انت هتقعد لي بقى عايش لي على كلمه خبرات خبرات خبرات. لا خلاص دلوقتي الكوره بقت جري، بقت سرعه، بقت تحرك بكوره ومن غير كوره. هي دي بقت الكوره الحديثه. فما تقوليش خبره. يعني انت النهارده احمد حجازي مش عنده خبره؟ لو هو عنده خبره بقى زي ما انت بتقول كده كان الكوره دي عمل ايه؟ لا في امكانيات بقى بدنيه. لا في امكانيات بدنيه. لا يا حبيبي مثلاً. انا من البدايه اقفل على الراجل طالما محمد عبد المنعم مش موجود جنبي. اقرب من الراجل عشان على الاقل لو جه ياخدها ويرقصني اعمل فاول تكتيكي معاه حتى لو اخد انذار فيها. واخد بالك؟ يعني تشكيلك ده ما فيهوش اي مجاملات كده بعد ما يعني قلت لي كهربا. انا مشكلتي ما بجاملش حد. انا عايز اكسب. فعشان اكسب انا حطيت لك التشكيل ده عشان اكسب. انا من وجهة نظري ان اي لعيب هيكون موجود كله زي بعض. لا فما عنديش مشكله. لا خلي بالك. انا قلت موزمبيق ده اصعب مباراه لمصر الحلقه الاخيره. واخد بالك؟ الحلقه الاخيره كان معاك ولا مع اسلام؟
بالمناسبه انا بشكرك انت واسلام على الحاجات اللي هتعملوها دلوقتي. عملنا ايه؟ لا ده الحاجات اللي هي لا اصل انت ما عرفتش الجديد ولا ايه؟ ايه؟ ده بقى بيتكلم اسباني وبيحلل الدوري الاسباني. المهم يعني، فانا بقول لك اهو، انا من وجهه والله. نظري انا عايز اكسب. غانا دي حتى لو هي في قمه مستواها، طول ما انت واقف على الكوره وبتسلم من رجل لرجل وبتروح تضغط. يعني مروان عطيه انا حطيته لك عشان الناس بس اللي كانت بتقعد تقول لك ايه هو ضد مروان ليه. انا بقول لك اهو، مروان عطيه دلوقتي تمام. اكتسب حته ان هو الوحيد اللي بيضغط في نص الملعب بس بتاع خلي بالك يا كابتن، مهند لاشين كان بعيد لما هو جه لما كوكا اتصاب زي ياسر ابراهيم. يابا اسمعني. ايوه ماشي، ما هو كان اسمعني. مستبعدهم من القايمه يا عم ده هو راجل ما هو خليناش زيه زي نتكلم ياسر بقى. ابراهيم ماشي يابا بس- لا بس- طب ما الاثنين تسيبه يا كابتن يقول ايوه هو اللي لعيب عايزه. كويس، ما قلناش حاجه يا كابتن. انا ما قلتلكش ان مهند لاشين وحش على فكره، هو لعيب مؤدب ولعيب كويس وبيقدم أنا مالي بشكل ومعمل كويس. لكن مؤدب. أنا عايزه لعيب كرة في انا الملعب. بكلمك أنا إن مالي. الراجل ما كانش حده في الحسابات زي صحيح، هو ماله ياسر المؤدب إبراهيم. يعني مؤدب. ما انا بقول لك، لكن طب ما احنا بعد كده بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأهلاوية وعشاق منتخب مصر في كل مكان، ما تنسوناش بلاك والاشتراك، بارك الله فيكم. طبعا شفنا تحليل في البلالة، تحليل في التهجيس من الكابتن كبير الهجاسين الكابتن رضا عبد العال. مع احترامنا ليك يا رضا عبد العال، في أحيانا بنشيد بيك، ويوم زي النهاردة في اختياراتك للتشكيل الأمثل أنت عملت أكتر من كارثة في تحليلك. بداية أنا ما أحطش تشكيل من غير ما أشوف الخصم بتاعي قوته إيه، عشان خاطر احط التشكيل المناسب طبقا للمنافس اللي قدامي اللي هو منتخب غانا، اللي انت بتقول اصلا في بدايه الفيديو انك ما شفتش منتخب غانا. ده اول سقطه من السقطات الكبيره اللي ما ينفعش تقول انا الغضنفر وانا هنزل بلاعب انا وماليش دعوه باللي قدامي. مفيش حاجه كده في كره القدم. كره القدم فريقين بيتصارعوا، كل واحد حسب امكانياته وحسب قدراته، كل واحد بيوظف امكانياته عشان يوقف الخصم، في نفس الوقت يستثمر نقاط الضعف اللي عند الخصم ويقدر ينقل الهجمات ويقدر يحرز الأهداف أو يمنع الأهداف ويمنع الهجمات عن الخصم. لكن معنى إنك بتقول إنك بتحلل إنك كبير المحللين وبتحط تشكيل من غير ما تعرف الخصم بتاعك مدى قوته ومدى ضعفه والحالة الفنية بتاعته إيه، فالكلام ده كله من قبيل الهجص والهجص والهجص. الكارثة التانية في تحليلك يا كابتن رضا اللي بنأكد عليها وأكدناها في فيديوهاتنا السابقة، هي كارثة نص الملعب وتشكيلك بتاع نص الملعب. احنا كده ما عملناش حاجة. نفس الخطيئة الكبيرة اللي كانت فيتوريا في ماتش موزمبيق هي وجود أحمد سيد زيزو بجوار النني بجوار حمدي فتحي. فأنت كل اللي هتعمله هتستبدل النني ومروان وتحط مروان وتحط لنا مهند لاشين يا حلاوتك، وتحط لنا يا أحمد سيد زيزو نفس القصة ونفس الكارثة مش في مكانه، وهو أو مصطفى فتحي، والاتنين ما بيدافعوش كويس أساسا. مع منتخب بحجم من قيمة غانا هنلبس كتير أكتر من لبسنا قدام موزمبيق يا بيه. موزمبيق حاجة وغانا حاجة تانية، لأن أنت مشوفتش لا ده ولا شفت ده، أنت بتحلل كله في الهجص وشكرا. إزاي هتلاعب غانا وتحط لي لاعب مش في مكانه هو أصلا ما بيدافعش كويس، وسبب الهجمات اللي كانت علينا في منتخب مصر قدام موزمبيق هي عدم وجود أحمد سيد زيزو في مركزه، وجوده في مركز مش في مركزه، وده اللي كان عامل ثغرة كبيرة عندنا في خط النص. والأهداف خصوصا الهدف الثاني كان بسبب عدم التغطية بتاعت أحمد سيد زيزو من بدايتها أصلا. لأن لو كان بيغطي كويس أو بيساند الدفاع كويس كان قدر الدفاع يشيل الهدف ده، أو كان قدر حتى يساند مع محمد هاني إنه يقدر يطلع بهجمات لقدام ويغطي وراه. لكن ده ما كانش بيحصل خالص، عشان كده ما شفناش محمد هاني طوال المباراة في الناحية الهجومية. فكلامك كله في الهجص. الكارثة الثالثة بتاعتك سيادتك إن أحسن لعيب كان في ماتش موزمبيق هو مصطفى محمد. أنا أهلاوي لكن بقول لك أحسن لعيب كان في المباراة كلها هو مصطفى محمد. الهدف حطه بطريقة عالمية وبطريقة جميلة جدا، وضربة الجزاء هو السبب فيها، بالإضافة لمجهوده الوافر، وكان هو اللي بيعافر مع كل المدافعين. جاي تطلعه وتنزل كهربا، مع احترامنا الكبير لكهربا ان هو مش مواجب صريح، واحنا قلنا الكلام ده اكتر من مره، وانه برغم الاهداف الكتير اللي بيحطها مع النادي الاهلي لكن مصطفى محمد قدام فريق زي غانا هو افضل من محمود عبد المنعم كهربا. ماشي يا حبيبنا، كنت اهلاوي اصيل، كنت من عشاق الرياضه المصريه. قول لنا رايك في التعليقات على تشكيل رضا عبد العال
الهجاصي. ادينا لايك واشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.